البث والتوزيع الشبكي أمسي علوش. لمتابعة أعمالنا انضموا إلى قناتنا على التليجرام، رابط القناة في صندوق الوصف. جميع الأعمال بإدارة أمسي علوش. الحنة والف هنيال ذاك البيت يتهنى، روحي له روحي له وعساك بخير يا الرتي، وعسى قلبي بعذابه ولوعته ونه، وقلي له قلي له الهوى المشموم ما مرغوب، المذنب يرضى لو ابو شال تتجنى، قلي له قلي له الهوى المشموم ما مرغوب، المذنب يرضى لو ابو شال تتجنى، قلي له عفت الانسان حب الطير، النوارس لبست اسود من رحت عنه، قلي له عفت الانسان حب الطير، النوارس لبست اسود من رحت عنه، قلي له مشيت ومشيت روحه وياي، خطيه قد يحبني وخيب الظنه، بوجه واحد انا ويعقوب نوحه نحت والدوح يم ضاع، نوحه دعيت الله اعيش بعمر نوحه، ذلك استوعب السويته بيه، مو انا اللي خنتك خانك التعبير، ولا انا اللي هزتك رجفه، تتونس الحسرة بريت من اشتاق، وتفرح حيل لما تجرح الشفه، حكمتني الضرورة والى قدرت البال، سكت قلبي وكنت محتاج للهفه، ما ادري بيه عفت الورده من السيف. البث والتوزيع الشبكي أمسي علوش. ما ادري بيه عفت الورده من السيف، حلق عاقوره دور حكاية الترفه، دفيت بحضنه بس هسه شي يدفيك، ولو تحضن جهنم بعد ما تدفع، الدمع تذكار كاتب على الخدود، والسوالف حارة وتجوي الحلق، صوتي ما يشيل الكذب ويمر ذان، وما تعبر الشفه بس حكي الصدق، انا بس وياك ما يصفالي لون، وقلبي بس وياك ما يعرف يدق، وانت كلماتك قبل كنهن حمام، لسانك ينشهن علي بلا خلق، وانت حاكيت الضمير بلا ضمير، من قلت رايح بعد راح افترق، دنسى كل الصار وارجع لي تعال، وفقس عيون الزعل ببرة عشق، انا واعدت الجرح باكر يطيب، فشله مني جروح مو صارت صدق، والف باكر راح ما شفتك اجيت، وقمت واعدهن يطيبا على الامس، رد لحفنا من الزمن خلينا اشوف اياهم انه كان بالثاني يحس، والف باكر راح ما شفتك اجيت، رد لحفنا من الزمن خلينا اشوف ياهم انه كان بالثاني يحس، بحالي غير تصير عيا وبالخريف، وانت دوم بحلق ظل اخر نفس، اللي يشمك غالي بس تطلع رخيص، هيك عندهم هسه ما تسوى فلس، اللي يدق بابك يسألك بالجفوف ليش ترجع خايبة وذك تندرس، هيك ما احكي ويا غيرك الا بيك، ومن نفس عبحاش تندهله بهمس، انا شفت الفرحة بس ما ادري وين، وقام حيل يطيح لما يندس، بواهس ما عنده واهس يمها جيت، اردك الضحكة ما اريد انحبس، وانت من لما عفتنا انا انتهيت، وصار كل شي وياي يصدر بالعكس، عندي اكثر صف نخلص بيها ليل، وعندي اطول ضحكة تحثر بالضرس، ما تحبنا وهسه بالبرزخ يعيش، واعتقد كتلنا شيلات العرس. وسلامتكم.